شروال جديد. مشان شو الشروال الجديد؟ مشان تلبسه. عندي شراويل كثير. كلهم صاروا قدم. شلون صاروا قدم؟ شو بدنا فيها هلا؟ بجوز الفرنساويه يفوتوا يحتلوا الحارة، شو بدي بالقصة؟ روحي بعدين نشتري شنقلي. لا فوت خذ واحد جديد. لا مشان شو؟ عندنا مناسبة؟ معلش فوت اشتري واحد جديد. حسبي الله، عندك شراويل؟ في، تفضل. يا الله، ضلي هون، لا تبصبصي هون وهون. مو كأنه ضيق شوي من تحت الباط؟